السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حصة جديدة لتقديم درس جديد خاص بدرس الرياضيات الثالثة إعدادي تخوازيام كوليج. لونغل انسكري اونغل او سونتر، يعني الزاوية المحيطية والزاوية المركزية. إذا غنبداو ببخومييغ باغراف اونغل انسكري، أو كما تسمى الزاوية المحيطية. إذا on considère un cercle C. إذا نحاول ندير لكم هنا on considère un cercle C. هذا هو السيركل C، هي دائرة. إذا كنقولو un angle inscrit dont C est un angle dont le sommet appartient à C et qui intercepte un arc de ce cercle. غندير درتها لكم بالعربية. إذا un angle inscrit هي الزاوية المحيطية للدائرة C. أشنا هي هذه الزاوية المحيطية؟ هي زاوية رأسها، يعني دون الصومي، الرأس ديالها ينتمي للدائرة C. يعني تقدر مثلا الرأس ديالها تكون هنا، يقدر يكون هنا، المهم كينتمي لهاد الدائرة. هي زاوية رأسها ينتمي للدائرة C ويحيط بقوس من نفس الدائرة. إذا نحاولو ندير واحد المثال. إذا مثلا عندنا ندير واحد اللون مغاير. إذا مثلا عندنا هاد الرأس ديال الزاوية هي هادي، نسموها أ. إذا هاد الزاوية اللي غتكون هنا تقدر تكون بحال هكا، تقدر تكون بحال هكا. إذا الزاوية أ لونغل انسكري غنسموه مثلا هنا غنعطو بي وهنا سي. إذا لونغل انسكري بي أ سي، بي أ سي غنديرو ليه بي أ سي. لونغل انسكري أو كتسمى زاوية المحيطية بي أ سي. انترسيبت يعني تحيط باش بالعرك بالقوس. القوس اللي غنديرو هو اللي غنديروه بالأخضر. إذا القوس هو هذا، القوس بي سي. إذا هذه هي الزاوية المحيطية أو لونغل انسكري. نقدرو مثلا ناخدو واحد النقطة أخرى نديروها بواحد اللون آخر. نقدر ناخد هاد الزاوية هادي، مثلا هادي، إذا نسمو هادي دي. إذا الزاوية غنسمو بي دي سي، بي دي سي، الزاوية بي دي سي هاهي. إذا نتا هي لونغل انسكري زاوية محيطية. انترسيبت العرك تا هي انترسيبت نفس العرك. إذا انترسيبت بي سي. نقدرو نديرو جوج زاوية تاني انترسيبت ان نوتخ عرك، مثلا نديروها مثلا بأحمر. تقدر تكون هنا بحال هاك. إذا هاد الزاوية مثلا نسموها او، هنا اف وهنا جي. إذا هاد الزاوية هي اف او جي، هي زاوية محيطية أو كنقولو أونغل انسكري. إذا هاد الزاوية تحيط بهاد القوس اف جي. إذا هادو هما الزوايا المحيطية. نحاولو ننتقلو الدوزيام باراغراف. Pour le deuxième paragraphe، الفقرة الثانية أونغل أو سونتر، يعني الزاوية المركزية. On va considérer un cercle C. Voilà. Bon, le centre O. Un cercle C, le centre O. Un angle, on dit un angle au centre. Donc C est un angle dont le sommet est le centre du même cercle qui intercepte un arc de ce cercle. نحاول نديروها بالعربية. الزاوية المركزية للدائرة C هي زاوية رأسها، الرأس ديالها هو مركز الدائرة نفسه، وتحيط بقوس من نفس الدائرة. غنوضح لكم. إذا مثلا عندنا هاد الدائرة سي، هادي دائرة سي، المركز ديالها هي أو. إذا خدينا مثلا بحال هاكا.
إذا عندنا واحد النقطة مثلا هنا نسموها ام، وهنا واحد النقطة ان. إذا هاد الزاوية هادي كتسمى زاوية مركزية أو بالفرنسية أونغل أو سونتر. إذا لونغل أو سونتر لونغل أو سونتر أصلا نسموه ام أو ان، ام أو ان، حيت الشابو على أو. إذا هاد لونغل أو سونتر انترسبت لارك، اش من ارك ام ان. إذا هذا سي ان لونغل أو سونتر أو زاوية مركزية ام أو ان تحيط بالقوس ام ان. إذا هذه زاوية مركزية. نقدر ناخدو مثلا واحدة أخرى نديروها بالأزرق. نقدر ناخد مثلا هذه عاوتاني، هذه زاوية مركزية الرأس ديالها هو مركز الدائرة أو، يعني السونتر ديال أو. هنا مثلا نديرو اف، وهنا اف. إذا هذا هو الارك، يعني القوس، تحيط بهذا القوس. إذا هذه الزاوية هي او او اف. هذه زاوية مركزية أو كنقولو أونغل أو سونتر انترسبت لارك او اف. أنا وضحت لكم الزاوية المركزية. نحاولو ندوزو دي بروبريتي أو الخاصيات. Pour le troisième paragraphe, propriété أو الخاصيات. إذا la première propriété الخاصية الأولى: dans un cercle, si deux angles inscrits interceptent le même arc, alors elles sont de même mesure. عندنا ثلاث الحوايج، يعني شرطين، عندنا جوج شروط. عندنا الشرط الأول خاصو يكونوا زاويتين محيطيتان وخاصهم يحصلوا نفس القوس. إذا كانوا عندنا هاد الشرطين الأول والثاني، إذا يمكن لنا نقولوا أنهم متقايستان. إذا في كل دائرة زاويتان محيطيتان وتحيطان بنفس القوس، إذا فهما متقايستان. إذا هذه هي الخاصية الأولى. إذا ندير واحد ليكزومبل. سوا لو سيركل سي دو سونتر أو، نحاولو نرسموه باش نسهلو الفهم. عندنا واحد السيركل سي دو سونتر أو، من بعد نحط أو. إذا عندنا أ بي سي دي سون كاتر بوان دو سيركل. يعني مثلا ناخد واحد لا كولور أخرى. عندنا هنا مثلا أ، هنا مثلا بي، مثلا هنا دي، غير هنا عطاونا أن دي أ سي كتساوي 30، يعني الزاوية دي أ سي تساوي 30. إذا نحاولو ندير واحد لا كولور آخر، يعني الرأس ديالها هي أ. إذا غندير بحال هاك، ياك. إذا نحاول نرسم 30 درجة. إذا عندنا الأول النصف المستقيم الأول غندير بحال هكا بنصف دائرة ونلقى هنا الزاوية 30. إذا هذه هي سي. إذا غتكون سي نديروها بالأخضر. إذا غتكون سي هنا. إذا هذه هي دي أ سي. إذا عطاونا أ بي سي دي سون كاتر بوان هما أ بي سي دي، ولكن عطاونا هاد الشرط أن دي أ سي كتساوي 30. إذا رسمت أ دي، وباش نرسم أ سي خاصني تندير المنقلة. إذا السؤال هو كيلي لا ميزور دو لونغل دي بي سي. غنديرو بواحد اللون آخر. دي يعني الرأس ديالو هو هاد بي. إذا غندير ليها نبدا نرسم نصف مستقيم بي دي، ها هو، ورسم نصف مستقيم بي سي، هما هادو. يعني الزاوية هي هادي. بغينا نعرفو هاد الزاوية شحال كتساوي. إذا شنو نقولو؟ نحاولو نكتبو بلون آخر. إذا عندنا هاد لي زونغل دي أ سي et دي بي سي شنو هما؟ سون دي زونغل انسكري. غنقولو دي أ سي
et DBC sont des angles inscrits، يعني زاويتان محيطيتان. عفوا هذا القلم راه مكيكتبش مزيان. انسكري واش كنحاول نكتب قبل صندوق ديال انسكري كي انترسبت اي intercepte le même arc، يعني زاويتان محيطيتان تحصلان نفس القوس. اشنو هذا القوس؟ خاصنا نعرفه. القوس ديال الزاوية دا سي دي سي هو هذا، إذن هذا هو القوس. ندير واحد اللون مغاير نديروه بالابيض. إذن هنا كتلاحظوا شا دي سي، إذن القوس هو دي سي. وبالنسبة للزاوية دي بي سي هي نفس القوس دي سي، إذن القوس هو دي سي. ومن هنا تقدروا تعرفوا القوس. باش تعرفوا غندير لكم واحد لاستيس. إذا من هنا غتعرفوها. هاد الزاوية دا سي إلا حيدنا هاد اش غتبقى؟ دي هنا سي، إذا القوس هو دي سي. هنا هاد الزاوية دي بي سي إلا حيدنا بي غتبقى دي سي، إذا القوس هو دي سي. غالبا كتكون هكا، ماشي ديما ولكن غالبا. إذا هنا عندنا، إذا إلا كانوا زاويتان محيطيتان تحيطان بنفس القوس اش قلنا؟ دونك alors الزاوية كاش قلنا عندهم لا ميم ميزور. إذا الزاوية دي بي سي إتيغال الزاوية دي أ سي، والزاوية دا سي راه عاطينا لنا هي 30. إذا الزاوية دي بي سي إتيغال 30، تا هي إتيغال 30 دوغري. إذا نفس القياس هذا. إذا فوالا بوغ لا بخومييغ propriété. Pour la troisième ou bien la deuxième propriété الخاصية الثانية dans un cercle si un angle au centre، يعني عندنا زاوية مركزية intercepte le même arc، تحيط بنفس القوس للزاوية المحيطية. إذا إلا كانت عندنا زاوية مركزية وزاوية محيطية كيحيطوا بنفس القوس alors sa mesure est le double، يعني لا ميزير ديال الزاوية المركزية هي لو دوبل، يعني الضعف ديال الزاوية المحيطية. مثلا عندنا مثلا بحال هكا عندنا واحد الزاوية مركزية، إذا هذه زاوية مركزية كتحيط بالقوس هذا، وعندنا واحد الزاوية أخرى محيطية مثلا بحال هكا. هنا الرأس ديالها كيكون ينتهي من المحيط بحال هاك، هذه زاوية محيطية وتا هي كتحيط بنفس القوس. إذا الزاوية أو كتساوي الضعف ديال الزاوية أ. أنا نشوف واحد ليكزومبل. إذا بوغ ليكزومبل دو سوا لو سيركل سي، نحاول نرسمو هنا. Le cercle C. Au centre O, ABD sont 3 points de ce cercle tels que ADB est égal à 50. إذا هنا عطونا ADB يعني المركز هو دي، نبدا بالدي هي الأولى، مثلا نحط دي هنا ونحاول نرسم 50، ولكن غتكون نفس المستقيم الأول دي أ والآخر دي بي، يعني غنبدا بالدي أ ندير واحد اللون آخر، إذا نديرو ليه بحال هاك. إذا مثلا كانت هذه أ نحاول ندير المنقلة ونحاول ندير بحال هاك.
يعني هذه هي بي. يعني هنا كاينة سيكونت. بطبيعة الحال هنا ما ننساوش ان هنا راه كاين او. إذن هذه دي ا بي، يعني 3 بوان. كيل لا ميزير دو ا او بي. إذن اش غنقول؟ غنقولو لونغل او سونتر. فينو لونغل او سونتر؟ ا او بي، يعني غنرسم هذا سموه ا او بي. ا او بي هذا لونغل السونتر. علاش لونغل السونتر؟ لأن الرأس ديالو هو السونتر ديال السيركل ديال الدائرة. انترسبت لو ميم ارك. اش من ارك هذا؟ غنديرو بواحد اللون اخر، غنديرو بالازرق، هو هذا. شتيه؟ و ا و بي. اذا من هنا غنعرف ان الارك هو سميتو هو ا بي. اذا لو ميم ارك ا بي كو لونغل انسكري. اش من لونغل انسكري؟ هو هذا ا دي بي. إذا حتى هنا غنعرفو الارك هو ا بي. كنحيدو ديما ديك الوسطانية وكنلقاو الارك. إذا كتلاحظ أن هاد لونغل هذا ا و بي راه زاوية مركزية تحيط بنفس القوس ا بي اللي الزاوية المحيطية ا دي بي. إذا اش نقولو؟ دونك ا او بي إتيغال ا دو فوا، حنا كما لقينا في البروبريتي هي الضعف، يعني دو فوا ا دي بي، يعني الزاوية المركزية تساوي ضعف الزاوية المحيطية. إذا إتيغال دو فوا و ا دي بي عطاوها لينا شحال؟ 50. إذا كتساوي 100. عفوا، إذا هنا 50. إذا 2 في 50 هي 100 درجة. 100 درجة. فوالا la deuxième propriété. Pour la dernière propriété أو الخاصية الثالثة، سواء بدي ان diamètre du cercle C. إذا أولا باش نوضح لكم غنرسم واحد السيركل C. لو سونتر أو المركز ديالو. إذا هنا اش قالولنا؟ ان ديامتر بي دي. إذا بليزيوغ ديامتر كاينة، مثلا ناخد هاد الديامتر هذا. أي segment passe par le point O, c'est un diamètre. Il y a une infinité de diamètres. هنا هذا هو، هذا أو. إذا هنا بي وهذه هي دي وهذيك المركز أو. إذا قلنا إي أ أن بوان دو سي سيركل، يعني إلا خدينا أن بوان أ فيما خديناها، مثلا ناخدوها هنا. إذا هذه أ. أشنا هو البروبريتي الخاصية اش كتقول؟ إلا كان عندنا الديامتر بي دي وعندنا أ تنتمي إلى السيركل، ألوغ لو تريونغل بي أ دي إي ريكتونغل. نحاولو نرسموه. إذا هاد لو تريونغل فين ريكتونغل أون أ هنا. نقدرو نديرو رسم خور كيما بغيت دير. تقدر تاخد عاوتاني ناخد واحد خور، مثلا ناخد واحد النقطة مثلا هنا سي، نفس الشي. درنا السي هنا ودرنا لها بحال هاك، إذا غيكون ريكتونغل هنايا. إذا هذه هي الخاصية. إذا كاينة البرهنة ديالها، الاعتماد على هاد الدرس. إذا عندنا هنا مثلا ديامتر، قلنا بي دي ياك. عندنا هنا ديامتر بي دي وهنا المركز أو، وعندنا هاد النقطة مثلا هنايا. إذا عندنا دو زونغل، عندنا هاد لونغل هذا، هاد لونغل هذا سي ان اونغل انسكري.
انترسبت هاد الارك بي دي، شتي الارك بي دي. وعندنا عاوتاني عندنا هاد لونجل، هذا راه هو ستان لونجل تيغال 180. علاش؟ لأن لي بوان بي أو دي هادي أو، إذا بي أو دي سون دي بوان أليني، إذا هاد لونجل هذا تيغال 180 أليني سون دي بوان أليني. إذا هاد لونجل تا هو انترسبت لو ميم ارك. إذا غنخدمو بالخاصية الثانية. اش كتقول لينا؟ كتقول لنا الخاصية الثانية أن بي أو دي تيغال 2 فوا بي أ دي، هذا. ياك؟ وهاد بي أو دي قلنا دي بوان أليني، إذا هذا 180 دوغري. إذا اش غنديرو؟ بي أ دي تيغال 180 ديفيزي باغ 2. إذا 180 ديفيزي باغ 2 تيغال بي أ دي. دونك إلا حسبناها غنلقاو هي 180 على 2 هي 90 درجة. إذا كانت 90 درجة، إذا كانت 90 درجة، إذا هاد الزاوية قائمة. إذا هاد الزاوية قائمة. إذا هاد التريونغل سي rectangle en A. Voilà pour ce cours. On va faire quelques exercices dans d'autres séances.